السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد مع ابو الياس. القصة تاع اليوم فيها بزاف تاع العبر. وقعات مع واحد المراة كانت كتحماق على راجلها بزاف. دازت واحد المدة مرض راجلها وشد الفراش وما بقاش بصحته كيف ما كان. بقى هذا الراجل على هذا الحال مده، لكن كتسوء حالته نهار بعد نهار. ملي كتجلس معاه مرته ديما كان كيسولها شنو غديري من بعد ما نموت، وكانت ديما كتهدنو وكتهدئو وكتقول ليه ما غاديش تموت، ربي يطول في عمرك. ولكن الراجل كان مصر، كان ديما كيعاود نفس السؤال كل مرة جلسات معاه. المراة ملي حسات باللي كيتسنى شي اجابه من عندها وبغات يرتاح، قالت ليه غادي نبقى نجي للقبر ديالك كل ليلة ونبقى نبكي تما وندب. مشات ايام وجات ايام، توفى الراجل ودفنوه في المقبرة العامة. بدات المراة كتمشي كل ليلة في القبر ديالو وكتبكي عليه كيف ما وعدات. بعد مده قليله، شي 4 ايام ولا 5 ايام، وقعت واحد الحادثة.